السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في قناة أكاديمية عواد. النهاردة إن شاء الله هنتكلم في أخبار البورصة، أخبار السوق المحلي، السوق العالمي، أخبار الأسهم بتاريخ 14 أغسطس 2023. هنبتدي بأخبار البورصة المصرية ونشوف المؤشر النهاردة قفل على 17,900 نقطة بارتفاع 2%. قيمة التداول كانت 3,230,000,000. عدد الأسهم التي تم التداول عليها 230 سهم بارتفاع 124 وانخفاض 79 سهم. الترتيب من حيث قيم التداول: التجاري الدولي 780 مليون، بلتون 572 مليون، سهم مصر الجديدة 210 مليون، سهم هرمس 135 مليون. أما ترتيب القطاعات من حيث الحصة السوقية، أول قطاع معانا الخدمات المالية 26%، بعد كده البنوك 25%، بعد كده العقارات 16%. النهاردة كانت العرب المؤسسات شراء، وبقية المؤسسات سواء مصريين أو أجانب أو حتى أفراد كانوا بيع النهاردة. تعالوا نشوف أخبار الأسهم. أول خبر معانا: نمو صافي أرباح أبو ظبي الإسلامي 114% في النصف الأول من 2023، محققا 2 مليار و150 مليون. نمو صافي أرباح شركة المالية والصناعية للأسمدة 76% في النصف الأول من 2023، حيث سجلت 202 مليون جنيه. القابضة الكويتية تحقق 100 مليون دولار أرباح صافية في النصف الأول من 2023. أرباح المصرية للاتصالات تقفز 77% إلى 6 مليار و700 مليون جنيه. توزيعات فودافون تقفز بأرباح المصرية للاتصالات 77% في النصف الأول من 2023. تعالوا نشوف الأخبار المحلية. أول خبر معانا: الحكومة تبحث خطط تصدير العقار لجذب النقد الأجنبي. تاني خبر: رفض البنك المركزي طلب اتحاد بنوك مصر باستثناء أكبر 50 عميل بالبنوك المحلية من قواعد التركيز الائتماني حتى ديسمبر 2024. الخبر اللي بعديه: كشف رامي الدكاني رئيس البورصة المصرية أنه ناقش إمكانية طرح النادي واستاد القاهرة في البورصة مع وزير الشباب والرياضة. آخر خبر معانا: تخلت مجموعة أغذية الإماراتية عن مساعيها للاستحواذ على الشركة الوطنية صافي المملوكة لجهاز الخدمة الوطنية التابع للقوات المسلحة. تعالوا نشوف الأخبار العالمية. أول خبر معانا: استطلاع بلومبرج يقول أن المركزي الأوروبي سيرفع أسعار الفائدة للمرة الأخيرة في سبتمبر 2023. آخر خبر معانا: جولدن مان ساكس يقول أن الاحتياطي الفيدرالي قد يبدأ في خفض الفائدة في منتصف عام 2024. دي كانت أخبارنا، وده كانت بعض الأخبار أو أهم الأخبار الخاصة بالبورصة المصرية وأخبار الأسهم وأخبار السوق المحلي والسوق العالمي. أتمنى يكون الفيديو عجب حضراتكم، وأتمنى الاشتراك في قناة أكاديمية عواد، وأتمنى الانضمام إلى جروب الفيسبوك البورصة في أكاديمية عواد. هسيب لحضراتكم لينك الجروب في أول تعليق تحت في الفيديو، وأتمنى أن نلتقي في فيديوهات قادمة. وشكرا جدا لحضراتكم، شكرا جدا جدا.